نعيشو مع بيت صبورك أحلى ظلمة ما تضويش. المخاخ مخدرة ناس كلبك ما تتكيف وحشيش. كيف لو باش تاخو بلاش تسمع منهم ما عنديش. كيف تقف ليدين تتمد كتح كلها ما تراتيش. ميت حفرولو قبر والحي حفرولو باش. حتى قرب لعبت ليك تخليك نهار اللي تحتاج. فلوسك تحتك يقدسوك ويلبسوك التاج. تعمل لحاسة وطحانة تمشي ولك في كورتاج. لعبت في بلاصة الدم في عروقها يجري القيح. المرض تنشر بين البشر وما فمش تلقيح. أول درس تتعلمه في الدنيا وقت اللي تطيح. زمرة تخلي وراها الصيد وقت اللي تحش ريح. تعلم عيش وحدك لهناك كلها تبيع الكلام. حتى خيالك يخليك كيف تدخل في بلاصة ظلام. اليوم البشر ولا أكبر نقطة استفهام. كشفت الرجلة فيق منهم خاطرك تحلم في منام. قلب ما عادش يحسك ساح ولا محلف. القلب ولا كل فحمة الكحلة بصديد مغلف. هذاك علاش كي تحب حاجة من عبد يبدا يتلف. ما تشوف وجهه كان نهار تجيك وقت اللي يحب يتسلف. الحين ولا عبادة كدي نعملوا له سجادة. العبيد تركع على سادة في المعبد اللي اسمه المادة. كان جاء سبور قوادة راي كلها لابسة قلادة. حد ما يبدل بحثه كلها ما زالت فيه شادة. ذب لي قال العبد يتبدل كي ياخد دروس. وني فما كان الفلوس يتبدل النفوس. مادام في القلب حب المادة مطبوع ومغروس. يقعد البشر بس لاس الفطبع محبوس. لا يغرك الناس اللي طلعت ولا تزروس. تفرج على زمان كيفاش شكلهم كي مسوس. الدينار ولا يتعبد وعملوا له طقوس. شنيا الحكمة تكسب الدنيا وتموت نصوص. شنيا الحكمة عايش وانتي تسجل سبب الوجود. العمر يجري بيك وتنسى باللي وقتك معدود. هوني الاحرام متوفر الحلال ولا مفقود. عايش معاهم حاسس روحي مسلسل بالقيود. نغزر في جول عباد نحس روحي مانيش كيفهم. كاينهم جثة تمشي حتى لين ولي تنعيفهم. تحس روحك الشعلة اللي تفات وبدات تغيب. حتى بين اقرب العباد ليك تحس روحك غريب. واللي تتمنى نمشي بعيد ندير فوق السحاب. العباد لازمهم بلاكة ممنوع الاقتراب. خالطهم في مخك يولي عندك اضطراب. حتى انسان بلو ديسكيسيون معهم ولا عقاب. مش عارف مرضى الروح اليوم ولا مرضى الجسد. قداش باش تصبر حتى مع الوقت لجبل تتهد. اليوم ما تلقى حد نهارتي تشتد. كلها ولا تتمنى البيبان قدامك تتسد. شوفوك مختلف بيناتهم كيف تعيش بقدرك. تتلف تلقى اقرب اصحابك في ظهرك غدرك. كي تعكس الدنيا اللي بضحكة في وجهك يصبرك. هو بيدو تحتك اللي قاعد يحفر لك في قبرك. اليوم الجرح يتحل في بلاصة اللي يتلم. القلب يلوج باش يفرح ما يلقى كان الهم. ولينا نعيشو قصة ما يكتبها حتى قلم. قصة في كتاب بلا غلاف عنوان وألم. تحصرنا بين الوراق متاعو وضعنا بين الحروف. كل واحد منا تحصر في سطر بمعنى مش معروف. كيفاش تفهم وتقرا المعنى والعين ما تشوف. خاطر الحروف مكتوبة بالحبر اللي يخليك مكفوف. كتاب مفتوح والريح تطير في الصفحات. برشا كلمات تبدلت فيه وحروف تنحات. الثقة والأمانة المحبة الرجلة والصدق. كلها معاني ما عادش موجودة في تبحات. وحياتك تقدر توفى هنا حتى في نص الكتاب. الموت ما تشاورش قداش هزت من واحد قبل ما تاب. كتبت له النهاية ما استناتوش لين شعره شاب. هزته بلاصة بعيدة وحده وين ما تفيد أحباب. فالبلاد أبسط طموح تتمنى تعيش فرح. تتمنى تعيش نهار جديد مش كيف اللي عشتو البارح. أمان لقلوبك حالت ولا عبادك لما جارح. كذيب اللي كلال غلم ومشايب كيما السارح. الدنيا كل مرة هنا تعطينا امتحان. ينجح فيها اللي فاسك اقرا دروسه وتخرج طحان. بالشهادة فرحان عايش فوهم وسرحان. حتى يجيه ملك الموت يقول له ان الوقت حان. عارف الدنيا ممر والاخرة مستقر. حتى اللي عايش في قصور اخرته حفرة في قبر. هذاك علاش اليوم ولي تنحرث البشر. كيفاش بالدنيا يتعمى يطغى ويعمل الشر. كان جبيدي نبعد عايش بيناتهم مضطر. فديت من اللي سرق الهب كذب وخان وغدر. الوجيعة تتسربك البيضة كل يوم مش المستر. عايش في بلاد مسكرك الحبس بلا مفر. الوردة تذبل وقت اللي يبدا داير بها الشوك. تولي تطرح سؤالات وتغرق في الشكوك. تسأل على النحل والفراشات قولها صعيب يشوفوك. عروقك في تربة غالطة كل ميت في صندوق. صعيبة تحب تتنفس وانتي صدرك مخنوق. في بلاد بلا حقوق وانتي تحب تغزر الفوق. تهز راسك تحلم تستنى حتى تعدى الغيوم. كي تصفى تلقى كحلة ما فيهاش نجوم. قداش باش تقعد تدعثر تقعد تطيح وتقوم. قداش باش تقعد حاصر انفس وانتي اللوطة تعوم. بين شعب محكوم وين الظالم يحكم في المظلوم. وين الدولة سربي في العقار اللي يرد البدن مسموم. مبادئ غبرت كالسراب في واقع مزيف. والطحين هون يتلون بكل الوان الطيف. طموح ما عادش خدمة اليوم ولا ورقة وطريف. الشباب انقم شي ما فهم يحب يساوي الكيف. تحت الحيط بدرج مخدر وراسه تحت السيف. والمسؤول ماهوش معدل شافي فواياج يصيف. اما شكون عليه مصدر كسرق اخرج نضيف. بلاد القانون والدستور لهنا لا تسأل كيف. البلاد ولا تتعيف مسكرة مين تتلفت. طريقنا معبي كله حفر والدولة طول مزفت. قالونا لا فما فوسفات لما لحلى النفط. عنا كان النواب اللي تلحسوا كان الوزرة تعفط. ووصلت الناس اللي قفت والناس اللي بعد شرف. العباد رضات براسها اللوطة هنا وكلات الكف. رضات برواحة طبع كتواب اللي تاكل علف. في بلاد وين الطحين ما خلاش بلاصة للصدف. في بلاد وين الطحين في بلاصة العلم يوصل للمناصب. هنا القيادة اللي توصل للمكان المناسب. في بلاد الاستعمار ما فما حد يحافظ على المكان
المكاسب. الشعب يموت بالجوع والمسؤول عمره ما يتحاسب. تشوف المسؤولين في الدولة كيفاش تفكر، في كل بلاصة حطوا صنبة باش يحاربوا الفقر. بصيف عليك لازم تركع في بلاد الأصنام، في بلاد الباطل وين الحق محكوم بالإعدام. الشعب ولا مخدر وعايش بلا طموح، العينين طايحة والعقل بالشيخة ممسوح. لبدا نطاح ومات قبل ما تخرج منه الروح، الدم نزف وشحلة بعد ما عادش تتحمل الجروح. هوني الحلم أكثر من الواقع ولا مخيف، العدالة والحقوق الكلها طلعت تزييف. شباب على جونتا يطيح كيما ورق الخريف، مازال يتضرب وموت الصب على بطاقة تعريف. اللي يحكم مش عارف الشعب شنية على ظهره هاس، اللي عامل كردة واللي يشعل حرق روحه بالجاز. يطلع رئيس الدولة بديسكور يحكي في التلفاز، الشعب اللي تظل وهو يحكي باعتزاز. الاقتصاد كالرئيس وقف على عكاز، والشعب ينزف دم ديون اللي تذبح كيف القزاز. يحارب في الفقر كل بوكسور اللي ما عندوش قفاز. خسرت العدالة والحكم قال إن الظلم فاز. شاذب لحكمنا بعده كلب جديد طلع، الصيد اللي حطوه يحكم البلاد طلع ضباع. جاب السراق ورماه في الحبس اللي بالحق صداع، حكمنا بدوام زلق فيها لهنا الشعب تبلع. سياسة الاقتصاد والتعليم كلها خداع، ميديا نشرت السم اللي قتل المجتمع. الشعب ولا الدواب اللي اتبعت باع على تيلي، ولا كيما الفيروس تنشر وحد ممنع. تعرف قيمة الفكر وقت اللي تشوف البرامج، ماتت العفة ولا اقترق عاد كان الكلام الخامج. مهمة الإعلام نقل الخبر والحقيقة، هوني زرقوا للشعب للبهامة في زريقة. ساتيليت من فوق خلى الشعب له تمريض، كل باطل غرب الحق لعبة غرقت في الحضيض. في بلاد وين الحصان بقدره والزوالي يموت بصقيع، خاطر الحصان مكالي ويحكي عليه المذيع. إكران صغير بكلمة واحدة خلى الشعب مال، لبدا حرة من المخ مصفط في الأغلال. في بلاد الاستعمار اللي تحت من السرقة والاستغلال، عايشين عبيد ويحتفلوا بعيد الاستقلال. عايشوا البلاد في خريف سرقوا من هالربيع، والشعب مش عارف ياخو حقه اللي قاعد يذيع. ما نحبش نعيش ذليل ونموت بين القطيع، عندي قلم ثار كل بركان ماهوش مطيع. مازال يكتب في بلاد وين التهم تتلفق، وين الحكومة تنكح في الشعب وهو يصفق. قلم يحارب الذل اللي في عرقهم يتدفق، بجمر الله بيكتب للسلطة حكم موفق. مازال يكتب كلمات على الورقة قدر المستطاع، ما يشيحش يقعد ديما يكتب بلا انقطاع. بعين ذاب لو بتنطاح وبالعمر اللي ضاع، يبقى يكتب في بلادنا مادام الظالم يطاع. قعد لي كان القلم كل مرة نكتب فكر جديد، ينسيني في الواقع ويهزني العالم بعيد. عالم ما فيهوش قلوب باردة كالجليد، فيه قلوب حية ما ترضاش تعيش عبيد. يهزني العالم بعيد على القلوب الخائفة، على العقول الحائرة والأحلام الزائفة، على القلوب اللي ماتت كل جو تفسق وبعدها تتكدس بعيد.